اهلا وسهلا مولاتي ومولاي، مرحبا بكم في مشروع اليوم، مشروع الفخامه، مشروع الاناقة اللي جبنا لكم في هذا الفيديو هذا. كما كتلاحظوا هذا مشروع من النوع الرفيع outstanding. الارضية ديال الصاله والمدخل من الرخام وال plafond كما كتلاحظوا design جد جد راقي، معاه les options كاملين اللي intégrés في ال plafond، بحال la clim centralisée، بحال les LED و les appliques LED تا هما، كلشي électrique ما شاء الله تبارك الرحمن. كاينه ال tactile، tableau tactile ديال الانترفون. اما المطبخ فهو مطبخ جد متميز من حيث التجهيزات اللي فيه. اما الغرف مولاتي ومولاي فهما من الباركي كاملين، فيهم يعني نوع الخشب الممتاز، وثم فيهم بلاكارات ديالو. ما نتكلموش على les terrasses اللي كاينين، عندهم des entrées flexibles بالنسبة les deux chambres اللي شفناو. بالنسبة la cuisine كما كتشوفوا التيراسه الكبيرة وهذا المنظر ال panoramique اللي فيه كيخلي الناس ترتاح. بالنسبة للحمامات كذلك سيداتي سادتي، الفخامة وشي حاجة روعه صراحة. وهذا الخير كامل كما كتشوف سيدي سيداتي ب 12000 درهم للمتر مربع. وللمزيد من المعلومات دائما الارقام ديالنا كتواجد اسفل الفيديو، ما ترددوش تواصلوا معنا اي استفسار او اي تساؤل، حنا موجودين نجاوبكم عليه. مع السلامة.